شوفوا حبايبي، بعد 10 دقايق، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وصفة خفيفة سريعة لذيذة، بجد هتعجبكم جدا، متاخدش وقت خالص على النار، وزي ما انتوا شايفين سريعة جدا. جربوها هتعجبكم جدا. السلام عليكم. تعالوا نعمل وصفة كده خفيفة لذيذة سريعة وبسيطة جدا. أول حاجة هنيجي في أي حلة وهننزل بشوية زيت وحتة سمنة أو زبدة، وهننزل بالفرخة بتاعنا اللي احنا مطهرينها كويس، ومية بملح بليمون وشوية فلفل. الفرخة متقطعة 8 قطع ونزعين منها الجلد بالشكل ده. هنحمرها بس تحميرة خفيفة كده وهنطلعها. بس كده حمرنا الفراخ بالشكل ده، هنطلعها وننزل بالبصل. هننزل ببصلة كبيرة أو بصلتين وسط بالشكل ده، وبهاراتنا الصحيحة، أي بهارات صحيحة عندكم، أي بهارات. أنا نزلت بقرفة وهيل ومسمار اللي هو قرنفل ونجمة اليانسون، ورق غار، ورق الكاف. نحمر البصل كده تحميرة خفيفة، بعد كده هرجع لكم تاني. خلاص البصل دبل معانا، هتنزل بمعلقة ثوم كبيرة أو 4-5 فصوص ثوم، بدون تقليبة كده لحد ما ريحتهم تطلع. وبعدين هننزل بالفراخ اللي احنا حمرناها بالشكل ده. هننزل بالبهارات المطحونة، ملح، كزبرة، كمون، ومرق الدجاج. طبعا انا مش هنزل بملح كتير عشان مرق الدجاج فيها ملح. خلاص نقلب بقى كويس الخليط الجميل ده. ندي بقى النار خالص عليها وهنغطي لحد ما الفراخ تستوي معانا، وهرجع اقول لكم هنعمل ايه تاني. تقريبا كده يا جماعه الفراخ استوت معانا. هننزل بقى بالرز بتاعنا، نديله كده تقليبه، نشوحه كده مع الفراخ والبهارات والنكهات الجميله اللي احنا عملناها دي. زي ما انتوا شايفين كده شوحنا الرز كده تشويحه مع الفراخ والبهارات، وهننزل بقى بالميه السخنه بتاعنا. هنظبط بقى الميه ونظبط الملح والفلفل، ده اختياري، فلفل هند حار اختياري، عايزين تضيفوه ضيفوه، مش عايزين براحتكم. هنعلي النار بقى ونوطي عليها، نعلي النار ونغطي عليها لحد ما الرز الميه تتشرب، وبعد كده هنوطي النار عليها خالص 5 دقايق كده او 10 دقايق، ويبقى كده الوصفه معانا تمام. الرز كده اتشرب ميته اهوت، هنديله تقليبه خفيفه كده وهنوطي عليه النار خالص زي ما قلت لكم، ويبقى تمام كده معانا. شوفوا حبايبي، بعد 10 دقايق، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وصفة خفيفة سريعة لذيذة، بجد هتعجبكم جدا، متاخدش وقت خالص على النار، وزي ما انتوا شايفين سريعة جدا. جربوها هتعجبكم جدا، مع سلطة بقى، مع دقوس، مع سلطة خيار، اللي انتوا تحبوه. يلا بالعافية عليكم، سلام عليكم.